بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ صلوا على النبي يا حبايبي عليه أفضل الصلاة والسلام. تعالوا بينا يلا النهاردة نشوف وصفتنا النهاردة. احنا معانا ان شاء الله هنعمل النهاردة الكفتة بتاعتنا اللي هي العادية، كفتة زي كفتة الحاتي كده بس في البيت. ماشي، تعالوا نشوف يلا المكونات بتاعتها. معانا ربع كيلو من اللحمة المفرومة. معانا بصل، طبعا البصل ده احنا مفرمينه ومنعمينه خالص ومصفيين المية بتاعته اهيت يا حبيبي، هنعوزها برضو واحنا بنصب على الكفتة. معانا ربع ربطة بقدونس. معانا فيجيتار طبعا هنحط عليه. تمام. ومعانا البهارات، معانا ملح، مكعب مرقة بس انا عملته فرمته كده بايديا عشان خاطر يبقى سهل الاستعمال. معانا فلفل اسود، معانا كمون، معانا 7 بهارات. معانا بهارات، دي بهارات بهارات الكفتة. دي بهارات الكفتة والعصاج، واي لحمة عصاج يعني بتعملي. تمام. تعالوا بينا يلا النهاردة نبدأ الوصفة بتاعتنا ونبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا احنا هنجيب الاول حاجة، معانا اللحمة اهيت بتاعتنا. طبعا اللحمة تكون لازم تعرف انها تكون طازة وحلوة من لونها طبعا. تمام. طبعا انا في ايدي ان انا اكتر الكمية، بس عشان خاطر انا ورنات بس ما بحبش حاجة تتهدر وما بحبش حاجة تترمى. طبعا نجيب ربع كيلو اهوت، هنحط عليه احنا عاملين بصلتين مفرومين، فرمنا بصلتين والخضرة، وهنحط الفيجيتار والتوابل. تعالوا يلا نبدأ بسم الله. طبعا يا حبايبي زي ما انتم شايفين احنا معانا اهوت اللحمة المفرومة بتاعتنا. تمام. يلا بقى تعالوا نحط عليها حاجة بسم الله. طبعا البصل بتاعنا زي ما انتم شايفين، طبعا البصل اهيت احنا فرمينها كويس ومنعمينها وصافيين المية بتاعتها. تعالوا بينا يلا نحطها بسم الله. هنحط طبعا الخضرة كمان معانا. هنحط الفيجيتار. طبعا الفيجيتار ده يا جماعة بيمسك الكفتة، ما بيخليهاش تفك مننا. تمام. تعالوا بقى ان شاء الله نعملهم. هنحط طبعا البهارات بتاعتنا، بس لما ايه نمزج الاول نمزجهم مع بعض، اللحمة كويس مع البصل مع البقدونس مع الحاجات. هنحط يلا البهارات يا حبايبي. طبعا يا جماعه انتوا سامعين صوت رناد، هي اللي ماسكه لي التليفون بتصور معايا. تمام. طبعا انت لازم ان انت تدعكيها كويس في بعضها وتعمليها كويس عشان خاطر ايه كله يمسك في بعضه وتبقى معموله كويس، عشان خاطر ايه ما تعرقش منك وهي في الفرن او على البوتاجاز، سواء عملتيها في الفرن او على البوتاجاز ما تعرقش منك. طبعا يا حبايبي معلش الفلاش بتاع التليفون فصل، معلش يا جماعه. زي ما احنا شايفين هي كلها اتعملت ديت، عملناها كويس وعجناها في بعضها كويس عشان خاطر ايه تمسك كله وما تعرقش زي ما احنا قلنا منك، ما تبقاش معرقه منك عامله عرق كده او تفتل منك، تكون كلها متماسكه ومتماسكه. شايفين ايه؟
اهي. احنا هنسيبها طبعا لمدة ربع ساعة. طبعا انت ممكن تسيبيها طول النهار او تسيبيها ساعتين وترجعي تعمليه. هنسيبها بقى دلوقتي معانا ونرجع لها بعد الربع ساعة يا حبايبي. تعالوا يلا نسيبها في التلاجة لمدة ربع ساعة ونرجع لكم تاني. تعالوا بينا يا حبايبي، احنا سيبناها لمدة ربع ساعة اهو. تعالوا بينا يلا نصبحها. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا معانا مية البصل اهيت زي ما انتوا شايفين، دي مية البصل. تعالوا بينا يلا نصبع الكفتة. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انت لو عندك ستيك، لو عندك عيدان خشب ممكن تصبعي عليها وترجعي تحطيها تاني، لكن انا بحب اعملها بايديا بتبقى احسن. زي ما احنا شايفين كده بنعوز ايدينا من مية البصل ماشي ونعملها. ده صبع الكفتة زي ما احنا شايفين. هنحطه فين؟ هنحطه في الصينية دي زي ما انتم شايفين. الصينية اهيت احنا محضرين الصينية هنحطها فيها. تعالوا يلا نكمل. يلا نعمل واحد كمان، نصبع صبع كفتة كمان نوريكم ازاي. زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي اهو. ده صباع الكفته بتاعنا اهوت معانا. احنا طبعا هو انت ممكن تشايفاه، تكوني شايفاه مثلا ايه كبير شويه او عريض شويه، لكن هو ايه، هو على ما بيستوي بيكش، هي اللحمه بتكش في الفرن. تعالوا نحطه يلا كمان زي ما احنا شايفين. تعالوا بقى احنا هنخلص مع بعض الكميه وهاجي اوريها لكم تاني. زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي احنا رجعنا لكم تاني. طبعا احنا خلصنا الكميه بتاعتنا وعملناها، صبعناها كلها تمام زي ما انتم شايفين كده. طبعا احنا هنحطها على النار. انا مش هحطها في الفرن النهارده، هحطها على البوتاجاز اللي فوق العادي. تمام. انا ساعات بعملها كده وبسيبها لما بتستوي خالص وبشيل الفويل. انا هغطيها بالفويل تمام بعد ما بتستوي وتمام وبحس انها تمام كده. طبعا بشيل الفويل وبدخلها تحت الشوايه شويه عشان خاطر ايه تاخد اللون بتاعها زي ما احنا بنجيبها من عند الحاتي. طبعا انت هتحط لها، في ناس بتحط لها ميه، طبعا انا بدل الميه هحط لها ايه ميه البصل اللي انا خدتها منين، ميه البصل اللي انا خدتها من البصل اهيت تمام زي ما انتم شايفين كده. ممكن ازودها شويه ميه. طبعا انا هحط لها زيت. الزيت طبعا مع التسويه هيديها لون حلو، وطبعا ايه هيسويها مع طبعا الخضار اللي تحتها البصل والفلفل اللي تحت ده، هيطلع البخار بتاعه معاها هتستوي على النار، هتبقى طعمها حلو وريحتها احلى. تعالوا بينا نحط عليها شويه زيت. تعالوا نحط شويه زيت زي ما احنا قلنا. تمام كفايه كده شويه الزيت اللي احنا حطيناهم. اوكي تمام. احنا طبعا انا بستعمل زيت كريستال حلو قوي يا جماعه، بستعمله للاكل. اما تحمير اللحمه ولا الفراخ ولا الكلام ده برضو بستعمل زيت نظيف، بس كريستال ده بسيبه للاكلات الخفيفه عشان خاطر ايه يبقى خفيفه على معدتنا. زي ما انتم شايفين كده هنحطها دلوقتي، هنعملها بالفويل وهرجع اوريها لكم تاني وهحطها على النار. تعالوا بينا يلا. زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي احنا عملناها زي ما انتم شايفين كده. احنا حطينا عليها شويه ميه تمام على ميه البصل اللي احنا كنا حاطينها، وهنعملها بقى بالفويل زي ما انتم شايفين اهو. ده الفويل طبعا ده ايه، ده ظهرها اللي جوه، ده اللي بره تمام. ده مكان بس اللفه بتاعه البقره بتاعه الفويل.
تمام. تعالوا هنلفها وهنخلصها ونحطها على البوتاجاز ونرجع لكم تاني. زي ما انتوا شايفين دلوقتي احنا عملناها خلاص، لفينا الفويل عليها تمام زي ما احنا شايفين وقفلناه من كل الجوانب. وفتحنا فيه الفتحتين دولت ده وده عشان خاطر اما تيجي تشيل الفويل من عليه البخار ما يطلعش عليكي يحرق وشك ولا يحرق ايديكي، وفي نفس الوقت كمان عشان خاطر ايه ما ينزلش ميه جامد فيه. ما هو انت كتمه الميه وكتمه البخار ده هتنزل ميه على الحاجه ممكن تبوظها بزياده، لكن كده بتطلعي البخار منه كده افيد. تعالوا نحطها بقى على النار تمام، ونسيبها على نار هاديه، يعني على نار متوسطه الاول، نار متوسطه بلاش نار عاليه خالص، نار متوسطة الأول. وبعد كده لما هي تشرب المية وتبدأ تستوي نهدي عليها خالص، نخليها ايه حاجة بسيطة زي ما كأنك بتهدي على الرز. يلا بينا نحطها على النار. ودلوقتي يا حبايبي احنا حاطينها على النار اهوت تمام. هنسيبها بقى لما تستوي خالص، انا هعرف امتى هتكون مستوية. انت طبعا هتتابعيها لما تستوي المية تشربها خالص. طبعا انت كل شوية هتعمليها كده، هتهزيها بالمنظر ده كده عشان خاطر تتقلب. انت طبعا مش كل شوية هتشيلي الفويل وهترجعي تقلبيها، طبعا انت كل شوية تقومي ايه محركاها كده بايديكي بالفويل تمام كده هتستوي. يلا معانا احنا دلوقتي سايبينها، هنسيبها لما تستوي خالص وهنرجع لكم تاني. يلا اشوفكم بقى بعد ما تستوي وهنقدمها ان شاء الله ليكم. دلوقتي يا حبايبي احنا خلصنا دلوقتي الوصفة بتاعتنا. كان معانا النهاردة الكفتة بتاعتنا الحلوة اللي انتوا شايفينها، الله على جمالها وعلى شكلها. الحمد لله احنا طلعناها دلوقتي من الفرن وقدمناها زي ما انتوا شايفين. انا اديتها لما خلصتها على البوتاجاز، اديتها وش تحت الشواية في الفرن. وزي ما انتوا شايفين النهارده كانت وصفة معانا الكفتة اقتصادية على قد الايد، زي كفتة الحاتي على قد ما نقدر، يعني زي ما كل ست بيت بتعملها في البيت. دلوقتي احنا معانا الكفتة، طبعا عرفنا مقاديرها. بصل، هنعصر البصل من المية والخضرة. ومعانا طبعا البصل فرشت تحتها بصل وفلفل اخضر. ويا رب تكون الوصفة النهاردة عجبتكم، يا ريت تجربوها وما تنسوش تقولوا لي هي عاملة ازاي. وما تنسونيش يا حبايبي في الاشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل الجديد من فيديوهاتي ويوصل لكم كل حاجة. وطبعا عشان خاطر تدعموا قناتي، والقناة مش هتكبر الا بيكم. ويا رب اشوفكم على خير الفيديو الجاي. وما تنسوش يا حبايبي تدعوا لي وتشجعوني وتدعموني عشان القناة تكبر. عمر القناة ما هتكبر الا بيكم، انتوا الخير والبركة بجد يا جماعة. واشوفكم على خير ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله. واسيبكم على خير يا رب وفي رعاية ربنا. ويا رب ما يكونش حد تعبان ابدا ولا حد عنده مشاكل، يا رب تكونوا كلكم كويسين على ما اشوفكم المرة الجاية. يا رب يا حبايبي نكون كلنا كويسين وبخير. وبإذن الله اشوفكم على خير في الفيديو الجاي. وما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، وما تنسوش تدعوا لي كمان. ربنا يصلح حالكم وحالنا يا رب. اسيبكم في رعاية الله، مع السلامة يا حبايبي.